السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. المهم قبل ما نبداو في القصة ديالنا ديري معاك ديك j'aime، ديري معاك abonner ونبداو في القصة ديالنا. كتقول صاحبه القصة: المثل المغربي كيقول النملة فاش كيزغبها الله كيدير ليها جنحين، وهذاك الشيء اللي وقع ليا انا واحد البنت كبرت في واحد العائلة فقيرة. الام ديالي ربة منزل، الاب ديالي غير خضار عادي، ماشي عنده محل وشنو، عنده غير كروسه، يعني كل نهار ورزقه. العائلة ديالنا كتكون من ماما، بابا، اختي، خويا، وانا هي الصغيرة فيهم. حياتي كانت اش غنقول لكم، عشتها في الفقر المدقع، دوزت واحد الطفولة ما كتبغيهاش لعدوك. الاب ديالي ديما سكران، ديما كيضرب ماما، ما كيتفاهمش هو ماما، ما كيحملهاش، كيفاش تتزوج بها الله اعلم. المهم ما ديوش على صوتي ضربني البرد. ما كيحملهاش. فاش بعض المرات ما كيلقاش كيفاش يبرد الغديد ديالو فيها، كان كيبردهم فينا حنا، يعني العصا، قلة الشي، الجوع. ساكنين في واحد الحي شي حاجة اكثر من مهمش، شي حاجة اكثر من كلمة مهمش من لي راه ما هو كاريان، ما هو درب، ما هو ما عنده حتى شي اسم. المهم انا كنت واحد الانسانة اللي كنقرا مزيان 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 مزيان، يعني كنت كنعطي الجهد ديالي في القراية. وللعلم انني انا كنت الى صباط خداه ليا الوالد ولا الوالدة ولا شي واحد جا صدقو عليا ولا شنو، راه كنلبس فيه عامين 3 سنين حتى كتحيد ليه السميله وكيذوب كيولي يتفرتت. عمركم شفتوا الصباط ديال الجلد كيولي يتفرتت ولا السبرديله؟ صافي راه كنوصلوا للحد ديالو، لحد الكاع ديالو مسكين. اما الشكاره، واحد الشكاره قريت بها من التحضيرات للسادس، ما خليت منين خيطتها، ما خليت منين خيطتها، الا شتيها ولات بحال الغربال، كتقطع من هنا كنخيطها من هنا، كتقطع من تخيطها من هنا. ومع ذلك كنت كنجي انا الاولى في القسم وكنضرب النقطة الاولى في المدرسة. من الصغر ديالي كانت عندي واحد الفكرة، يعني كبرتها معايا، واخا ماشي شي واحد اللي كبر اللي قالها ليا زعما باش نتاخذها بحال قاعدة ولا شنو، ولكن كانت عندي فكرة انني انا الا ما خدمتش على راسي وما قريتش، هاد الفقر اللي عايشه فيه وهاد الحالة وهاد الشيء وهاد الوضعية مستحيل انني نخرج منها. حيت هالوالد فقير، ما هو ما عنده ورث، ما عنده خدمة، ما عنده حتى شي حاجة اللي غادي مثلا نقولوا غيخليها لينا نوقفوا بها على رجلينا ولا شنو. الوالدة نفس الشيء، هي مسكينه على قد الحال، والديها على قد الحال، كانوا باغيين غير يتفكوا، شدوها عطاوها لواحد سكيري مخدام مردام، نهار كيبيع فيه كيلو تاع اللفت ونهار ما كيبيعوش ودايز الايام. يعني الا ما دمرتش وما قريتش ما غنوصلش. والمشكلة ما كاينش اللي غيعاونك، ما كاينش هذاك شوية ديال المصروف اللي كان كيجيبو الوالد كيخسر 80% فيه في الكارو، في الشراب، ما تبقى كيجيب لنا من ناكلو، نهار كناكلو نهار لا. اللحم كنا كنشوفوه مرة في الشهر، مرة في الشهر الا جاب داك نص كيلو، وملي كيطيب كيقول للوالده تحطيه قدامي، يعني حتى كياكل وشيط عليه هو، عاد حنا كنشمو ريحته، حتى يشيط عليه هو عاد نذوقو منه حنا شوية. واخا نضل نعاود لكم، واخا نضل نعاود لكم واحد الحياة، واحد الحياة ما تبغيهاش لعدوك. تخيلوا كنت كندخل المدرسة كندوز الشهرين الاولى كاملة وانا الاساتذة كيسبوا فيا وكينهضروني على الكتوبه، سيري جيبي الكتوبه، وكيعيروني على الواجب ديال جمعية الاباء، جيبي الفلوس جيبي، كنقول لهم انا ما عنديش، انا ما عنديش. واحد النسبة قليله ديال الاساتذة اللي كنت كنبقى فيهم وكيحاولوا يعاونوني بشي حاجة، شي واحد كيخلص عليا جمعية الاباء، هادي يجيب ليا هادي، قليل قليل قليل، غير واحد 10% ولا ما كايناش. اما ما تبقى كانوا ما كيعقلوش عليك، كيقولك فلانه جيبي الكتوبه، ما غتجيبيش الكتوبه ما تدخليش عندي، ما تدخليش عندي. كتقولي لي غير انا ما فحالناش كي هادشي، ما تقوليش ليا، ما تعاوديش ليا. عرفتي واحد النوع ديال البشر ما عندهمش رحمه في قلبهم. ومن هنا كنقول اي استاذه كتسمعني هنا ولا استاذ ولا شنو، الله يرحم لكم الوالدين، فاش تشوفوا شي شخص ولا شي تلميذ مسكين ما فحالوش، راه الا ما قدرتيش تعاونية ماديا عاونيه معنويا، اسكت، حاول انك تعاونية غير معنويا. جلسي حدا شي واحد عنده مثلا مقررات يشوف معاه، ماشي بالضرورة تجري عليه تخرج عليه تخرجيه تدمر ليه حياته. راه النهار طلع عند الله اول واحد غتلقاه واقف قدامك هو هذاك. راه ملي غادي الله يقول لك عز وجل مالك درتي لي بحال هكا؟ باش غادي تكتي غتخسر عليه كلمة وحده، سير جلس حدا فلان عنده مقرر. مالك على هاد القباحه ومالك على هاد الشيء؟ الانسان يرطب قلبه شوية. ما علينا. قالت لك صاحبه القصة اللي كان الاسم ديالها اسماء، قالت كندوز العذاب الشديد الاليم، وفي نفس الوقت كنجي انا الاولى، وهذوك المجتهد يعني اللي شوية مرقعين معايا في القسم حتى هما مجتهدين شوية، وكانوا والديهم عندهم فلوس، ما كانوش كيتقبلوني، ما كيحملونيش، كيبقاو يتنمروا عليا، شو كديرة، كيفاش تجي هي الاولى، لا كتنقلي، لا كديري، لا كتفعلي. وكانوا ديما عازليني في واحد القنت بحال شي واحد فيه الجربه بحال هكاك. عرفتي فاش كان النهار اللي كيقول لنا الاستاذ جيبوا ولا ديروا ولا فعلوا وشي حاجة كتعلق بالفلوس ولا، عرفتي كنت كنبكي الدم في الطريق غدا وكنبكي، حيت عارفه غنخرج من فمي كلمة بغيت قدام بابا غيفرشخني عصا وما غناخدهاش، وعاد غنجي للقسم غادي يبداو يتنمروا عليا، ما كاينش لي عقل عليك، ما كاينش اللي كيرحمك، والو ما كاينش. المهم داز هذاك الابتدائي، ديما كنجي انا الاولى، ديما كنحاول المستحيل، العكس ديال اختي وخويا. اختي وصلت للسادس، كانت هكا تزطط في الوقت وصافي، وصلت السادس قالت لي نجلس، شافت راسها داكشي ما مسلكاش، لا حوايج لا قرايه لا حتى حاجة، بابا تا هو طالب عليها، الوالدة هي باغا ليه يعاونها في الدار. المهم جلسات في الدار، بقات كتسنى زعما النصيب ديالها على عند بالها، هي ملي غتجلس في الدار صافي غطفرو، غيجي شي واحد اللي خانز فلوس غيتزوج بيها وغيخرجها من ديك القوقعة، من ديك ال cercle ديال قلة الشي وديال الجوع والقهره. ولكن ما فراسهاش انها كتعاود نفس الاخطاء اللي عاودوهم والدينا. المهم خويا نفس الحاجة حتى هو، يمكن لا وصل الثامنة التاسعة والله ما عرفت، ما بقيتش عاقلة. المهم خرج ولا كيقول الوالد نعاونك من هنا نمشي ندير شي حرفه ولا شي حاجة. الوالد حتى هو كان فرحان ان خويا غيخدم بعدا على الاقل يحيد عليه غير واحد شوية ديال الكرفي. قال لي واخا ماشي مشكل. مشى خويا لصق في واحد الميكانيك، قال لي نتعلم معاك، دار ليه 100 درهم السيمانة، خدم معاه تقريبا واحد 6 شهور كيدير ليه 100 درهم، حتى بدا كيشد شوية في الخدمة داكشي زادو شوية، وصل ليه 6000 السيمانة. quand même بعدا ولا كيعاون في الدار، كيجيب شي حاجة مرة مرة، تزادت تحسنات الوضعية ديالتنا ديك 10% ولا ما واصلاش، حيت الوالد حتى داك الشويه اللي كان كيعطيه في المصروف ملي شاف خويا خدم ولا كيعاون ما بقاش باغي يصرف، صافي ما بقاش باغي. ولا ماما كتقولي شي كلمة كيقول سير عند ولدك، سير ها ولدك يعطيك، سير ها ولدك. هاد ولدو هاد 6000 ريال السيمانة شنو غيدير بها؟ يركب منها، ياكل منها، يتكسب منها، يعطي منها، يعطينا منها حنا باش نعيشو، شنو غيدير بها؟ راه كاين هاد 6000 ريال كاين اللي كيخسرها في كافي، كيشرب بها قهوة وياخد معاها شي حاجة ياكلها، شي كاطو. الوالد عند بالو ديك 6000 يعني ما عرفتش شنو غادا تصنع في هذيك السيمانة. المهم بقيت كنحاول نهار بعد نهار بعد نهار، طلعت الاعدادي لقيت تاني المشكلة ديال خاصك هالكتوبه، خاصك ما تلبسي، خاصك survêt، خاصك سبرديله باش غتلعبي sport. عرفتي راه كنت واحد السبرديله وواحد ال survêt، راه ماشي survêt، راه ما هي بيجامه، ما نحشم بعدا نقول survêt، بيجامه باليه محروده مهلوكه. واحد السيدة كانت جات عطاتها لختي فاش قالنا الاستاذ خاصكم سميتو survêt باش غترينيو، بقيت كنطلب في اختي حتى عطاتها ليا. اما السبرديله خلاص، واخا نهار نقول لكم شكلها نوعها شنو الله اعلم، ما نعرف السبرديله بالغين حلومه شنو هي الله اعلم. عرفتي كانوا كيبقاو يتنمروا عليا البنات وكيبقاو يضحكوا عليا الدراري. وللعلم انا يعني كشكلا كبنت انا سبحان الله كانوا عندي واحد الملامح فنين، ما كنتش كنشبه لبابا بمرة وما كنشبهش لماما، كنت كنشبه لواحد جداتي سبحان الخالق الملامح اللي عطاها الله، ولاد ولادها وكلشي عمر شي واحد جا كيشبه لها الا انا بالضبط. انا بالضبط جيت النسخة طبق الاصل ديالها، كان اللي كيشوفني كيقول ما شاء الله، ولكن ما كاينش تهلو، ما كاينش الوسخ الجمل، ما كاينش والو والو. الحمام الا مشينا ليه كنمشيو ليه مرة في 6 شهور، كنبقاو كندوشو غير في الدار، كتمشي تسخني واحد البرمة كتدخلي، ما كتجي تدوشي بها حتى كتبرد. كتصدقي كلك خارجه كلك الترعيه، قاتلك غير البرودة. شامبوان هو الاخر ما كانش عندنا. تخيلي كنتفكر هذا الشيء كيضرني قلبي. ديما كنا كنغسلو شعرنا غير بالتيد، التيد كنغسلو به الماعن، كنغسلو به الحوايج، كنغسلو به شعرنا، ومع ذلك حتي سبحان الله سخرية القدر، عرفتي شعري ديك الساعة كيف كان، واخا كان القمل ومرة مرة كتغسلو لنا الوالدة بالتيد ولا ما كتغسلوش كاع، راه تبارك الله الا شتي تقولي هذا الشعر ديال العودة ما شاء الله. المهم دازت حتى ديك الاعدادية هي دازت كلها عذاب، العصا من عند الوالد، التنهزير، التنمر، الجوع، القهره، اش غنقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله. طلعت للثانوي، هنايا بديت كنحس في البداية شتي هادشي كامل واخا كان كيضرني في خاطري وكان كيبقى فيا الحال وداكشي، ولكن quand même كان باقي عندي داك العقل ديال الصغر، باقي اللي كيهمني غير نضحك نلعب، يعني كان باقي داك العقل ديال الطفولة غالب. ولكن فاش طلعت للثانوي بدات كتبنى عندي ديك الفكرة، وبديت كنفيق وبديت كنعرف بلي انني انا بنت، انا بنت، انا محتاجه الحوايج، محتاجه الريحة، محتاجه اللوازم الشخصية ديالي. يعني اي بنت خاصها لوازم الشخصية ديالها، بلا ما نبقى نشرح بزاف. حتى انا خاصني les accessoires، خاصني هادي، خاصني ديك. عرفتي كنشوف البنات معايا لابسين مقادين كنبغي نموت، كنبغي نتسطى، ماشي كنحسدهم، ولكن كيضرني خاطري، كيضرني خاطري على راسي، كيضرني خاطري على با اللي ما دارش لينا، على ما دارش لينا باش، وعلاش على علاش الوالد. انا شحال من واحد كنعرفو باها خضار ولكن عايشين بخير، علاش الوالد حتى هو خضار كلشي ولكن والو، ما كيجيب والو، ما كيدخل والو، مع العلم انه البلاصة اللي كيعمر فيها راه فيها رواج من داكشي، راه فيها رواج من داكشي رفيع. وفاش كنقول لكم الوالد عنده كروسه، ماشي كروسه صغيرة، راه كان خداها من المبادرة الوطنية، يعني في البداية راه تعاونوا معاه، يعني علاش ما وقفش على رجليه؟ الناس راه بداو غير من شي حاجة قليله ووصلوا ولادهم، ما خلوه ما داروا. حنا الوالد والو، الناس كيزيدوا لقدام وهو غير ما كيرجع للور. عيشنا في القهر، عذبنا، هلكنا، وزيد من الفوق ما كيبغيناش، ما كيحملناش، كيضربنا. عرفتي كنبقى الحسرة كتبقى تقتل فيا. المهم داز cinquième، داز sixième، في الباك في الدورة الثانية بالضبط جات واحد البنت دخلت جديدة معنا سميتو المدرسة، كان الاسم ديالها نهيله. فاش دخلات واحد النهار الاول اللي زعما اللي دخلات فيه، انا كنا ديك الساعة عند ال français، كنت جالسة في الطاولة الاولى بحال ديما، حيت انا كنت ديما كنجلس في الطاولة الاولى وما كان حدايا حتى شي واحد. دخلات جات جلسات حدايا، السلام السلام، لاباس، بقينا كنتعارفوا من هنا من هنا من هنا. قالت لي انا راه من المدينة الفلان الفلانية وراه جينا لهنايا. الصراحة اش غنقول لكم، ديك البنت كتبان قرطاسه ما شاء الله، عرفتي غير الحوايج ريحتها، واخا نضل نقول لكم راه كاين كتشمي الريحة في شي واحد، ولكن هادي دوك الروايح اللي كتشميهم كتعرفيهم من ال départ انهم haut de gamme، شي حاجة الفريع، شي حاجة داكشي d'origine، ما كاينش ريحه بحال شاريه ريحه تاع 600 ولا 50 درهم. الحوايج اللي لابسه، les accessoires، المكياج، عرفتي ال sac اللي هازاه كي داير ما شاء الله. عرفتي فاش دخلت القسم كلشي حل فيها فمو، حتى من الاستاذ حل فيها فمو. انا شفتها قلت هذه بنت شي عائلة نيت، عاد النخوه وداكشي اللي فيها، هذه بنت شي عائلة اللي هي نيت. المهم بقيت كنهضر انا وياها وكلشي، اليوم غدا اليوم غدا، ولات كتجلس حدايا، هي ولات كتجلس حدايا، انا كنجلس حداها. اول مرة كنقول لكم في هاد السنين كاملة ديال القراية شي بنت غادا تتعامل معايا عادي جدا، ما غتنهزرني، ما غتنمر عليا، واخا عرفت انها هي قربات مني غير على اساس انها تلقى اللي يشرح ليها، اللي يعطيها الدروس اللي، ولكن ماشي مشكل عادي. حنا كاع اللي كيكون كيقرا بحال هكاك غتلقى شي واحد اللي ال niveau ديالو طالع راه غتقرب منه، حتى غتبغي تطلع ال niveau ديالك، يعني شي حاجة عادية جدا. ولكن هذه اول مرة حسيت بها انها صاحبتي. المهم اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، الحلقة ديالتنا بدات كتقاد، وليت كنعاود ليها كلشي، كتعاود ليا كلشي. واحد النهار وهي تقول لي قلت لها سميتو انت انا حي ساكنة فيه، وهي تقول لي الدرب الفلان فلاني. عرفتي تصدمت، ويلي هاد اللبس كامل، هاد الروايح، الريحة تاع الصباح، تاع الريحة هادي، الريحة ديال مع 12، ريحه ديال العشيه، هاد اللبسه الصباح، اللبسه اللي كتجيبها الصباح ما كترداش في العشيه، الله يجعلها تمشي وتجي ثلاث المرات للدار ما غاداش تشوفها بنفس اللبسه، غادا تبدل كلشي، ريحه، حوايج، كلشي من راسها رجليها. ولكن الحي اللي قالت لي راه نفس الحي اللي ساكنة فيه انا، وما بيناتنا يمكن جوج زنقات. هي تصدمت، قلت لها واش مأكده ياك ما غلطتي في السمية ولا؟ قالت لي لا انا ساكنة في البلاصة الفلان فلانيه حدا الكافي الفلان فلانيه. انا حطيت يدي على فمي، ديك البلاصة كنعرفها بحال كف يدي. قلت لها ويلي، بقيت كنشوف هي بدات تضحك، قالت لي مالك؟ قلت لها اختي ما بايناش عليك. قلت لها بهذوك القنات اللي ساكنين فيهم، قلت لها شكلهم بحال شكلي انا، شوفي فيا. بديت كنضحك، قلت لها اختي ما بايناش عليك انت من تم، واش والديك كانوا لاباس عليهم وداروا faillite ولا شنو؟ قالت لي لا لا، الوالد قالت لي انا مخدم ما خدام والو، قالت لي ما كيخدم والو غير كيبريكولي مرة شحال. الوالدة حتى هي نفس الحاجة، جالسة غير في الدار لا خدمة لا خدمة. قالت لي وماما وبابا عندهم غير انا. قالت لي ماما راه تعرفت على الوالد وكانت مطلقه، والمهم تزوج هو وياها، عائلته ما بغاوهاش، الوالد كان سكيري كيتحشش كيتقرقب، كان داخل الحبس. المهم فاش خداها بقاو كيتلاوحوا من جهة لجهة، ولدوني انا صافي وحبسوا. قالت لي امي وبا بحال مزوجين بحال ما مزوجينش، اصلا بعض المرات ما كيتلاقاوش في الدار، واخا يبات شي واحد فيهم في الدار ما يباتش، زعما كاين ما عند الاخر حتى مشكل. قالت لي حاشا ولله تتقولي انهم مزوجين. عرفتي حطيت يدي على فمي وبقيت كنشوف، قلت شو سبحان الله، انا شفتها من برا حكمت عليها، قلت هاد البنت هادي على الشكل ديالها غتكون عايشه شي عيشه اللي واو، ولكن ها هي شنو الفرق ما بيني وبينها؟ نفس الحياة، ها هي لابسه مزيان واكله مزيان وشاربه مزيان، ولكن بقات عندي داك علامة استفهام ديال هاد الحوايج وهاد الشيء اللي لابسه وهاد الشيء منين جاها، واش عندها شي عمها ولا خالها مهلي فيها ولا الله اعلم. المهم دازت الايام، واحد النهار قالت لي يلا معايا للدار، مشيت معاها للدار، جلسنا، جابت لي واحد كاس ديال العصير، جابت لي واحد الطرف ديال الحلوى، الدار كانت خاوية ما فيها حتى شي واحد. بدات كتجبد من الماريو كتوريني، عرفتي حلات الماريو انا تبهضت، انا فهيت في هذاك الماريو، داك العجب اللي فيه، عرفتي العرام ديال الحوايج، العرام ديال الريحات، المكياج، الكادوات، داك الشيء الواو. وهي تقول لي، قالت لي دابا انا غادي عرفتك غادي تقولي في خاطرك كيفاش هادي عايشه بحال الدار فيها غير بيت وكوزينه ومرح طواليت وكاع رايبين وحالتهم، وهادشي منين جاها؟ قالت لي دابا انتي صاحبتي وانتي وليتي بالنسبة ليا انسانه قريبه ليا بزاف، وعرفتي هاد الهضرة هادي كدوي معكم دعاء، هاد الهضرة فاش بدي شي واحد معكم في هذا الموضوع عرفي غيقول لك شي حاجة اللي يكون على يقين انها حرام، انها خارجه على الطريق، يعني كيمهد لك من الاخر. المهم كملوا. قالت لي انتي دابا ما تقدري ما تفهمينيش، تقدري هادي، ولكن الصراحة انتي كصاحبتي وكهادشي اللي عايشه فيه خاصك تعرفي باللي ان هادشي اللي كنديرو مضطرة نديرو، انتي عارفه بان الفقر صعيب والفقر كيمحن بزاف ديال الهضرة بزاف، كتدخل منو كتخرج من ليه. عرفتي ما خرجت الموضوع نيشان حتى قنعتني باللي انه واخا تكون كتقتل صافي من حقها، حيت هي فقيرة وحيت ما عندهاش، surtout انني انا عندي واحد العقدة نقص من هذا الموضوع. قالت لي راه انا كنتلاقى مع الرجال، كنمشي لواحد البلاصة لواحد ديسكوتيك، كنجلس معاهم كنفتخهم من الاخر. قلت لها شنو هي تفتخهم؟ هاد الكلمة عمرني ما عرفتها اش كتعني. وبدات كتضحك قالت لي انت راك بلاصتك في الجنة. قالت لي كيفاش ما عرفتش كلمة تفتخهم؟ قلت لها اختي شنو هي كتفتخيم شنو هي؟ قلت لها اختي انا هاد المصطلحات عمرني سمعتهم. هي ويلي قالت لي ماك جاية من ورا الشمس؟ قلت لها والله العظيم ما كنعرفهم، ما كنعرفش. قلت لها اختي انا بحال هاد المصطلحات، قلت لها انا من حد ديال الدار المدرسة للدار، ما كنخرج ما كندرج ما كنعرف حتى شي حد، ما مسالياش. انا قلت لها ما مسالياش هادشي اللي كتقولي فيه انتي، ما مسالياش لي وما عطيتيش لي الوقت. يلاه مكافيه انا شوف نلقاو من ناكلو ونلقى باش نزطط راسي باش نقرا، باش نوصل لديك الحلم اللي انا دايراه في بالي. بدات كتشرح ليا، قالت لي راه انا تا مننا كنخرج كنمشي غير كنجلس معاهم، قالت لي ما كنديرش شي حاجة حرام، قالت لي ما يمشيش الفكر ديالك بعيد، غير كنجلس معاهم كيكونوا مقصرين، حاطين شي كويسات، شوية ديال القطعة، شوية ديال هادي من هنا، كنوض كنشطح شوية، كنجي معايا 2000 درهم، 3000، 2500 درهم. قالت لي كل نهار رزقو، قالت لي بعض المرات كيكون شي ثمن اللي ما يطيحش لك في البال. قلت لها هي، قلت لها ولكن اختي هادشي راه كديري فيه حرام. اش من حرام؟ قالت لي الله يهديك، الحرام هي كنت يعني كندخل في شي علاقة كاملة ولا تا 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 تا. المهم انت خاصك تفهميني ومن هنا ومن هكا. قالت لي شوفي الا بغيتي تمشي معايا والله تتحلقي، انت قالت لي تبارك الله فنه والطاي ديالك فن، خاصك واحد شوية تحلقي على راسك، يدوخو فيك الناس يعواجو. قالت لي شوفي، قالت لي اللي شافك يفهمك. non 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 اختي، لا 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 لا. قلت لها لا، ما متفقاش معاك وما متفقاش معاك وما متفقاش معاك. لا اختي، قلت لها اختي انا هاد السنين كاملة وانا ها هنا في الفقر، ها في العصا، في كلشي. قلت لها وديما كنصلي ونطلب الله كنقول يا ربي يا ربي توصلني للحلم ديالي، ويا ربي يعني حلمي يدوز حلالا طيب، كلشي في الحلال في الحلال. قلت لها لا اختي سمحي لي انا ما متفقاش معاك نهائيا، شي حاجة ديال الحلال مرحبا، الحرام اوهو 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 ما نقربش ليه. لا اختي non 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 اختي، قلت لها انا كنشوف رجاله في الزنقة، قلت لها القهوة هي الاخرى ما كنقدرش ندوز من قدامها. تتقولي لي يلاه معايا للديسكوتيك، قلت لها حصلني الوالد ولا خويا والله العظيم، قلت لها تيذبحوني من كفاية، تيديروا لي الذبيح ديال الجمال. لا اختي، قلت لها ما متفقاش معاك، الله يسهل عليك. واخا هادشي قلت لها كنتي كتسمعي مني هادشي اللي كديري فيه حرام، واخرته ما غتعجب حتى شي واحد، وبالضبط انت راه ما غتعجبكش، حيت الله عز وجل ما غيدوزش لك هادشي. قالت لي صافي صافي سكتي غدي عليا، لا حق الدين ما الدين ما كنتي وليتي فقيه. قلت لها هادشي اللي كنقول لك فيه راه حيت انت عزيزه عليا وصاحبتي. المهم قالت لي قلبي عليا هاد الموضوع. ملي بغيت نمشي وهي تمشي جبدات واحد الريحة باقا جديدة، ب l'emballage ديالها باقي جديد، باقا عمرها حلتها. قالت لي انت هاكي ال cadeau ديالك اول مرة جيتي عندنا للدار. لا لا اختي لا لا لا، ولا قلت لها باينة فيها غالية. شدي قالت لي وجه الفقر وجه التماره، شدي قالت لي وسكتينا. قلت لها ولكن دارنا اللي قالوا لي منين جبتيها؟ قالت لي داركم ياك انا ولاو كيعرفوني وكتقولي لهم صاحبتي وهادي وشافتني ماماك شافتني انا وياك وكلشي، صافي قول لهم صاحبتي فلانه عطاتها ليا. قلت لها هي وقالوا لي هادي باينة فيها غالية. قالت لي قولي واش غتعمل الجوطيات هادشي. قالت لي واش ما كتعرفيش تكذبي او واخا تكوني ملاكه صاحبتي، بزاف على غباء وبزاف على. المهم شديتها الطريق كاملة وانا غدا مرة مرة نحل هذيك الريحة ونشمها، يا سلام اش غنقول لكم، بغيت نحماق بغيت نتسطى. كان الحلم ديالي تكون عندي شي ريحه تكون واعرة. وصلت للدار، المهم بقيت كنفكر في الهضرة ديالها، مرة مرة كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تقلبت للجهة الاخرى ونعست. من داك النهار وهيله ولات كتجبد معايا الموضوع كل نهار، يوميا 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 يوميا، عرفتي الصباح عشية في الغداء فين ما هضرت انا وياها كتجبد معايا. شوية ولات كتجيب الفلوس، كتجي كتجبد ليا مثلا 100 درهم 200 درهم، تقول لي هاكي هاكي ديري هادي في جيبك تبقى عندك لا خاصاتك شي حاجة ولا تشهيتي شي حاجة. نقول لها لا اختي، وانا الا لقاها عندي بابا ولا ماما قالوا لي هادي منين جبتيها نقول لهم؟ كتقول لي واش انتي بغيت نسولك واش انتي دايرة فيها، واش انتي الاولى كتجي انتي الاولى في المدرسة ودايره ليا فيها مكلخه؟ كذبي شوفي فين تخبيها، ديريها في الصوميله تاع الصباط، ديريها في شي قنت. قالت لي الله فين تخبيها وما يطيح حتى شي عليها حتى شي واحد، سيري شري بها شي حاجة. كنقول لا لا، كتبقى لاصقاني غير شدي غير، ولات ديما كتعطيني الفلوس. عرفتي ودقت الفلوس، تخيلوا انك تذوق الفلوس ما ضاربش عليهم تماره، ما معذب عليهم، ما محن عليهم حتى حاجة، وانت ما مولفش يدك عمرك شديتي فيها 20 درهم قاده، وتبدا تشد 200 درهم 300 درهم 100 درهم، وليت اي حاجة تشهيتها. عرفتي ما كنجي نوصل للدار غدا ونشري وناكل، كنوصل للدار كنوصل شبعانه، عجبني الحال عجبني، بغيت نحماق. وليت كاع داكشي اللي كنتشهى، الشوكولا، اي حاجة عجبتني، اي حاجة شتها عجبتني. كنحاول ما نشريش دوك الحوايج اللي شي حاجة غنديها معايا للدار غتبقى عندي يسولوني يقولوا لي هادي منين جاتك، لا داكشي كنخسرو في الماكلة والعصيرات في الطريق غدا وناكل. عرفتي ضربت شهر غلاضيت وربيت الحناك، غدا وناكل جي وناكل. ولات كتبان ليا الا خشات يدها في جيبها نقول هنا غتجبد تعطيني شي 100 درهم ولا. كانت هذه اول خطوة، هذا هو الطعم الاول اللي لحتو ليا. واحد شوية وهي تقطع عليا الماء والضوء، ما بقاش كتعطيني حتى شي حاجة، خلاتني حتى ولفت الفلوس وما بقات كتعطيني حتى شي حاجة. ولات كدير راسها ما هياش هنا. عرفتي انا تزيرت، عرفتي شنو ولفت ديما جيبي عامر بال pistache، ما كتعمر ال pistache ما كليتو، ها الاكاجو، ها العصيرات غدا ونشري، ها طاكوس نشري، هادي نشري، هادي نشري، هادي. صافي ولفت داكشي ولا كيمشي ليا مع الدم. صافي وقطعت عليا الماء والضو. بغيت نمشي عندها نقول ليها مالك، واش ما بقاش عندك الفلوس، واش ما بقيتيش كتخرجي، ما قدرتش، ما كانش عندي الوجه باش نهضر معاها. وهي تجي عندي وهي تقول لي مالك شتك كاعيه، ياك ما خاصينك الفلوس. قلت ليها لا، خاطري قلت لها بحال علمك الله. قالت لي شنو بان ليك؟ قالت لي شحال دويت معاك في هذا الموضوع؟ قالت لي شوفي انا غادي نشرح لك هذا الموضوع من واحد الوجهة نظر، وشوفي انت واش غتعجبك ولا لا. تا صاحبتي باقا كتبدي معايا نفس الهضرة، لا لا اختي قلت لك شي ما عندي ما ندير. قالت لي سمعي ليا سمعيني. قالت لي شوفي راه تقراي حتى تعياي وتضاربي حتى تعياي، راه مستحيل توصلي داك ال niveau ديال لاباس عليك، و surtout انه باك ما عندوش باش يعاونك. هانتي اللي نفترض هانتي نجحتي في الباك ياك، مشيتي بغيتي ديري الطب، هانتي تقبلتي في الكلية ديال الطب، باك عنده باش يشري لك الكتوبه ديال الطب، وانتي عارفه كل كتاب الثمن تاعو كيخلع. عنده مثلا باش غيصيفطك انتي تقراي في الكلية ديال الطب في المدينة الفلانية، وانتي عارفه ان المدينة تاعتنا مدينة عادية ماشي شي حاجة، ما يعني ما غتلقايش فيها دوك الكليات اللي انتي كتحلمي بهم، وما غتلقايش فيها les filières اللي انتي كتمني انك ديري شي وحده منهم. قالت لي واش باك غيصيفطك؟ قالت لي ما تحلميش، هو اصلا ما وكلكمش حتى هنا في داركم. شوفي يلاه معايا، ولي تمشي معايا مرة مرة ماشي ديما، وانا كنواعدك راه ما غتوقع حتى شي حاجة خايبة، منها تجمعي لك معاك شوية ديال الفلوس، لقيتي شي واحد لاباس عليه وبغاك لصقي فيه تزوجي بيه، هو يحقق لك الاحلام ديالك ويدخلك تقراي، وشرطي عليه، شرطي عليه انك مثلا في l'acte غديري معاه انه يخليك تكملي القراية ديالك في البلاصة اللي بغيتي، ويكون هو السند ديالك، يعني هو اللي يقريك وكلشي. ما لقيتيش شي واحد يبغيك وتلصقي فيه لصقه العمى في الظلمة كيف ما كنقولوا، تكوني بعدا جمعتي واحد شوية راس المال تقدري تكري بيه. شنو بان ليك؟ قلت لها ولكن والديا الا قالوا لي من جبتي الفلوس. انت نوضي قالت لي الله يهديك، انت والديا قالت لي انا كاع ما كيسولوني كاع، كي بت في الدار كي ما بتش. قالت لي الوالد هو كيتسناني الصباح نجي نعطيه انا باش ياخذ باش يكمي. قالت لي ما كيسولونيش فين كنتي، مع من كنتي، شكون هذاك اللي وصلك بالطوموبيل. قالت لي ما كيحلوش في فمهم. قالت لي حيت كندخل كنعطي لهذا هاكتا هاكتا وكندوز نعس. بالعكس قالت لي الوالدة كتجيب لي الماكلة طلع راسي هي والوالد. قالت لي باقا ما عارفاش الفقر، وباقا ما عارفاش ديك الفئة اللي كتكون واكلها الفقر اشنو ممكن دير. قالت لي ديك الهضرة تاع العفة سيري كوليها. بقات كتزنزن عند راسي، كتزنزن كتزنزن حتى اقتنعت بالفكرة ديال انني بصح ها انا نجحت في الباك بنقطة واعرة وكلشي، شكون اللي غادي يزيدني القدام؟ ما كاينش اللي يوقف معاك، ما كاينش اللي يشري لك حتى صباط ب50 درهم. قلت ليها واخا، قلت ليها كيفاش غادي ندير انا تنقول دارنا انا ما غنباتش في الدار. قالت لي ماشي سوقك، حنا غنمشيو للدار عندنا ولا عليك، رجعي للدار. مشيت انا وياها للدار عندنا، وصلات قالت لماما واش تخلي معايا اسماء تبات معايا اليوم، الوالدة ما كايناش، الوالد ما كاينش، راهما خدامين، طا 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 طا، عطاتها ليهم الكذوب. مشات عند بابا بدات كضحك ليه في وجهه، عمي من هنا جالسة تحلون عليه. قالها صافي عاسيري ماشي مشكل. مشينا للدار عندها، قالت لي شوفي من دابا يلا ندخلك نضرب لك واحد الفركه. دخلت دوشت خرجت، حيدت ليا ال moustache، واحد ال moustache كان عندي اش غنقول لك، كتشوفيه على بعد ميل، moustache ديال حميده ماشي ديال moustache شديه ضفريه. حيدت لي ال moustache، دارت لي la cire، قادت لي الحجبان، دارت لي المكياج، صايبت لي الضفار، دارت لي ال brushing. المهم جبداتني ستيكاتني، وليت كنشعل. عرفتي فاش لبست الصباط ديال ال talon، وقفت قدام في المرايه، تصدمت. عرفتي تصدمت. هذه هي البنت اللي كنت كنحلم انني من القدام نشوفها بهذا الشكل بحال هكا، ريحتي زوينه، حوايجي زوينين. عرفتي وليت كنبان بحال شي ممثلة ولا شي واو. و surtout هي بنت الحرام كانت كتصرع الماكياج، ال make-up كانت كتصرعو على الجهد. انا بقيت كنشوف في راسي وكندور شوية وكنت غنحماق، شوية ونحماق، كندور هنا نشوف هنا، وهي كتضحك وعاجبها الحال. قالت لي شنو بان لك؟ قلت لها اختي ناري تصدمت في راسي، كاع الزين كامل انا. قالت لي شكون؟ قالت لي الاغلبية كيقولوا بلي انت كتحمقي، غير انت ما مهلياش في راسك. المهم مشيت جلست، نرجع تاني كنت غنطلع على راسي، نمشي نجلس نرجع تاني نطلع على راسي، ما متيقاش. هادشي هذا ما عمرني تخيلت انني نلبسو ولا نكون بهاد الهيئه. هادشي غير كنت كنحلم بيه صافي، يعني ما توقعش انني هاد الهيئة نكون بها في هاد العمر انا بحال هكايا. المهم لبسنا، تقادينا، مشينا لديك البلاصة اللي كتمشي ليها هي ديما. وصلنا لقينا واحد الطابله مجمعين فيها ثلاثة ديال الرجال معاهم بنت وحده. هذيك البلاصة كان بلاصة في الديسكوتيك، بلاصة ديال VIP، باينة فيهم هذوك الدراري لاباس عليهم، رجال ماشي دراري، باينة فيهم لاباس عليهم. وصلنا، السلام السلام، وانا كنحس عرفتي une fois دخلنا للديسكوتيك ودوك الضواو بالالوان والصداع وبنادم كيشطح وديك الريحة ديال الكارو والشيشه الشراب داكشي انا ما مولفاش. عرفتي حسيت راسي تخنقت وحسيت راسي كنعرق، وداك العرق بارد. عرفتي حسيت ماشي غير ما ارتاحيتش، حسيت براسي كندير في شي ذنب اللي راه عمرك شفتي شي حد كيحس براسو داك الذنب غادي يسارح ليه مع لحمو بحال هكاك. داكشي اللي كنحس به انا في ديك اللحظة. مرة مرة كتنغزني، قلت لي ويلي ضحكي، قالت لي ها ها شتي فلان عجبتي سيري جلسي حداه. جلست حداه وانا متزيره. تخيلوا انني انا رجال ما كنتش كنسلم عليهم باليد، الا بغيت نسلم على شي واحد واخا يكون من العائلة كنسلم عليه من بعيد. غادي نجي نقز directement، غندخل للبار وغنجي نجلس حدا واحد. غير تخيلوا نتوما باش غنحس. وكنت كنصبر في راسي كنقول هادشي غادي يدوز غادي يدوز، شحال ال maximum ديالو، ساعة ساعتين هادشي غيدوز. المهم السيد اللي جلست حداه بدا يضحك، ها ها شنو سميتك، بدا يسول فيا. حنا في الطريق فاش كنا غاديين قالت لي شوفي وياك تقولي شي معلومة صحيحه على راسك، سمعتيني؟ سميتك هي الاخر ما تقولها صحيحه. هنا قالت لي في هذا العالم اللي غندخلوا ليه حنا دابا حتى شي حاجة صحيحه على راسك ما كتقوليها، كتعطي اسماء ديال الكذوب، فين ساكنة كذوب، معلوماتك الشخصية ممنوع يعرفهم شي واحد، فاهمين ولا لا؟ قالت لي حنا هنا فاش غندخلوا غنبدلوا السميات، سمعتيني؟ قلت لها واخا. المهم بقى كيسول فيا، كنقول ليه كنلاقي من هنا ومن هنا، نكذب من هنا، كل مرة نجبد ليه كلمة من شي جهة. شوية السيد بدا يقرب، شوية بدا كيحط في يديه في شي بلايص. اش غنقول لكم، تمنيت يا ريت كون كانت الارض تشقت وسرطتني. شوية قال يلا نوضو نشطحو، قلت لها قلت لها هادشي ما كنعرفش نشطح ليك، نوضي نوضي انا نوريك نوضي. وهي تنغزني قالت لي نوضي ديك الفرصة نوضي، قالت لي هو سكران ضربي يدك في جيب ولا لقيتي شي حاجة. ويلي قلت لها اختي واش غنولي نشفر؟ قالت لي نوضي تقعدي من الهضرة. المهم نضنا، هو كيشطح انا كنتحرك في بلاصتي وما عجبنيش الحال. مرة كتقول لي هي شوف معاها فلان ما ديش عليها، راه هي اول مرة غتجي لهاد بحال هاد البلايص وباقا ما مولفاش. واحد شوية هو يدور هز الكاس ديال الشراب وقال شربي هذا وانت غادي ترتاحي غتولي à l'aise. لا لا لا، قلت لي لا ما نشربش. هي تاخدي كارو؟ قلت لي لا. قلت لي شوف هادشي كامل ما كنديروش انا.